يا ربي يا الحبيب فكني، يا ربي يا الحبيب، يا ربي فكني، يا ربي يا الحبيب. معذباني وحبساني، دات الفلوس ديالها ما خلاتنيش نمشي بحالي. كنقول لها خليني نمشي بحالي، كتقول لي والله ما نمشي من هنايا. كنقول لها غنتصل بالشرطة، كتقول لي لا ما بخيرك اركبي، ما كتخلينيش نمشي بحالي وحبساني. كنت فوقاش دات الفلوس ديالها، عطيتهم من الراجل ديالها، عطيناها من الراجل ديالها. الراجل ديالها اسمه منير محمد عرب، دا الفلوس. هو كيسكن في العيش في المغرب، مجوج من مغربية وعايش في المغرب، ودا الفلوس. هو بيد كتب في الورقة بان غادي يشبر فلوس وغادي يردني بحالي، وصدق شبر الفلوس وما ردنيش بحالي. ودابا انا كنقول لها صافي ديتي فلوسك ردني بحالي، كتقول لي لا والله ما نمشي من هنايا، لا والله ما نمشي من هنايا، وحبساني وطاح عليا بالشهور. كتقولي غتخدم باطل وغتجلس هنايا وغتخدم بدون راتب وغتبقى هنايا بالمزاج ديالي انا. كتقولي لا بغيت انا نخليك تمشي، لا ما بغيتش والله ما تخرج من هنا. كنقول لها صافي ديتي فلوس ديالك خليني نمشي بحالي، كتقول لي لا والله ما تخرج هنايا. وموطا اللي كاينه فيها انا ما عندي كيفاش نعمل نهرب، ما عندي كيف نعمل نهرب، لان جاو الدريده مجموعين. العنوان فين انا مجمع بيوت الشرق، قرب سوبر ماركت المنار، يعني وكاين واحد ال sécurité برا. ما عندي كيفاش نعمل نهرب ونمشي عند الشرطة، ما عنديش كيفاش نعمل وكنخاف. ولا داكشي ما هدداني، داكشي ما هدداني، عارفاني ما قادرة نعمل والو. لا داكشي حابساني، كتقولي غتخدم بزز منك الشهور، طاح عليا اعمل هادي اعمل هادي، ما كنجلسش. ودابا ساعة كتهددني، ودابا ساعة كتزبل فيا. والعقد اللي عندي معاها العقد مزور، هي ماشي هي اللي كاتباه وماشي هي اللي ماضيه العقد، كاتباه وحده اخرى وماضيه وحده اخرى اسمها سميه، واحد مراتي هي كتسكن هنا في جده، كتعرف الصديقة ديالها، هي اللي كاتبه العقد وهي اللي ماضيه عليه. يعني وانا جالسة مع هادية ما عندي معاها لا عقد لا والو، وهي حبساني.